يابا شلونكم؟ ان شاء الله الكل زين. مشتاقين، صار فترة همينة قاطعين عن التخييم، فترة نهاية الصيف تقريبا، وبدينا نطلع قبل شهر همينة، اقل الشهر سكاريا، وهسه همين رايح سكاريا العبد. القصة مال عبد لين يؤن هو ما يقدر يطلع بعد من السكاريا، طلعته كلش صعبة وبطلوا يعطون اذن، قبل كان ياخذ اذن ونقدر نطلع سوية. بما انه هسه هو محصور بالسكاريا فانا حروح للسكاريا اليوم. اشوفكم بالطريق. بعد 10 دقائق وحرك الباص، اشرب لنا شاي على السريع، ناكل لنا سميطه وننطلق للطريق. شو يقول عبد؟ صباح الخير. صباح الخير. واحلى صباح، صباح الضباب والبرد، صباح النصر دن والنصر دن والجو الحلو. بس اليوم احنا عبد الله شوي من الاتجاهات كلش غلط، لا تهتمون فيه. لا ليش؟ ايش عندك؟ ساكنين. اليوم احنا بالسكاريا بالمركز هسه، شو يسمونه؟ الشارش هنا؟ شارش. السوق يا ولد من الاخير. متوجهين للغابة هسه ورايحين للباص، بس هالمرة الحلم مالتنا صار كله بالجنط، ما عدا هذا الكيس يسمونه سيباي. وبقيت الاكل، مي، شرب، عصاير، كله بالجنط، كله بالجنط. عبد الله اطلع قدامي. فجاي يشوفون هسه عبد الله مشيت من فوق جوا. بالنسبة لجنطتي هيجي صارت. شباب احنا اول مرة نطلع بهيك الجو، يعني صح طالعين بالشتاء بس مال الجو مطر وضباب وبرد وبالغابة ما صايرة قبل، احنا ما طلع علينا قبل okay، بس يعني بس بالصيف مطر صيف. وبس كانت همنا خيامنا بيها شوية حيل، خيامنا كان بيها حيل على قولة عبد الله. فهسه ما نعرف شنو الوضع، اخذنا حتى لاصق ويانا. بالضبط. بلزق. الخيم مالتنا بيها كم زرف طبعا صاير من جوا، فاحنا بقينا صافنين، لان الخيم ما تعبر مي من فوق، بس اذا المي صار من جوا شلون؟ اي هاي لزق اللاصق على السريع. بالضبط. فاليوم راح نشوف، مو راح نشوف، راح نعيش تجربه جديدة شقاقيه هتصير. بس شنو اهم شيء تعدي على سلامات، يعني ما نطلع فيها اصابات. والله هي هاي، انت تخيل تمطر علينا والجنود مالتنا تتنقع بالمي، الثقل مالتها شو يصير؟ لا هي صارت بعد، ثاني المطري مال جنودتي غير محافظة. عبد الله المطري مالتك وين انت؟ او نغلفها باكياس زبالة. لا ويا جاي يشد بالغراض لقيت عبد الله جاي يخلي كاسه مال الزبل الكبار. لا عبد الله ليش جاي تجيب؟ قلت لي انت؟ حتى نغلف الجنط، حتى نغلف الجنط خلاص تمطر الدنيا. والله الباص مالتنا واقف، والله واقف، والله شريف. يكون هسه فد شوية يطلع. اي والله يفرحنا. اي والله. شباب هذا المكان حنروح له، هاي القطعة مالته. وين راسله؟ ليش لابس ذاك؟ اي شباب طبعا هسه اخذت البطايق اللي هي يشطوها، تمام؟ فهسه نقدر ندخل عبد. تمام. هاي البوابة هي مال مكان ورايا، والضباب اليوم شو اقول لكم full. صدق الوضع full اليوم. شباب بس جاي يشوفون الجو داير ما دايرنا، افتر عبد الله، افتر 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 افتر، ما يحتاج تفرغها هي بس. شباب كل شيء مبين، الطريق قدامنا ما مبين. البحيرة مراية، البحيرة على يميني، مراية مراية، ماكو البحيرة، ماكو لا مراية ولا شيء، عينك ما بدك كل شيء ماكو. والغابة على اليسار همين نفس الشيء، ماكو اي شيء، يعني جاي تشوفون ورايا ماكو اي شيء ما مبين. فاليوم الجو يعني راح رهيب، اللي تيه اليوم صدق تيه بعد بالغابة. عبد الله جاي تسمع الاصوات لو لا؟ ايه اليوم كل انواع الطيور جاي تغرد. ايه ماكو بشر، ماكو بشر. اي بالضبط. يعني شنو الطبيعة اليوم؟ بس ترى الجو مو كلش بارد. الجو مو بارد لان احنا شايلين غراض. هسه انتو اكيد جاي يسالونا هسه ايش قد شايلين وزن، يعني مثل عبد الله او مثلي انا، يعني الجنط مالتنا تقريبا بدون الاكل 25 كيلو الى 30، بس كالمعدات مال التخييم. هاي بالشتاء طبعا، بالصيف تختلف جذريا، تختلف. بالصيف اخف بهوايه، بس بالصيف المي السوائل تصير اكثر. انس، احكي لهم على شلون قعدنا الصبح. اي شباب، هاي رهيبه، اكلنا جفنا اليوم من الصبح. انا وعبد الله اثنيناتنا نايمين، الجامع بصف صف الشقة بالضبط يعني، فاذن قعدنا على الاذان. شنو؟ باذنك ياذن بإذنك. خلص الاذان، هستونا نمنا، بس بوم فشو قاعد. انا اصلا عندي فزه من فشي حركة لو شي قبل اقعد، قعدت لقيت القلاص بنص الهوض واقع. لا، طاير طاير يعني. يعني طاير، يعني طاير من المطبخ، هي استوديو، فمن المطبخ نص الصاله وقع. عبد الله قاعد فيها، قاعد بعلق، هاي شنو؟ لا، ومخليه، تدري وين مخليه؟ فوق يعني على ال counter. اي، يعني فوق من ال counter طار لنا نص الهوض. بابا. بعد سناجب هذاك اللحظه. اي، خبلون. اي، فشباب اليوم طريق الله شاهد يعني مليان حيوانات. اي والله. لقيت السناجب نازله هنا. بس يخبلون باعهم. كلش حلو، يقول لك طيب هو بس ما راح ناكله. ايه. قتل هنا، راح بالباسكلات. فالمهم شباب، اكلنا جفله من هاي زينة من الصبح، وانا ما كذبت الخبر. عبد الله قال لي جني، انا قلت له لا، نشروها هسه صار زلزال. كذب هاي كانت. إيه. شنو ما زلزال؟ ما زلزال كذب. ما صار زلزال، المكان كذب، هاي green screen، ما حد جاي يصدق. ما مشكلة ما مو حقيقي، green screen هاي. بدي اتاكد، تعال نخاف من اوقع. شباب، مو انا جاي اقول لكم احنا بحلم، ما حد يصدقني. عبد الله تعال شاركني الحلم، شاركني الحلم، شنو هاي؟ والله بصراحة أنا مو مستوعب الموضوع لحد الآن. لحد الآن ما مستوعبين. يعني الضباب كلش لاعب دور. مستحيل، ما في كلش جو. يعني منطي جو سينمائي كلش. الجو يعني منطي فد نكهة شيء مو رهيب. طبيعية. خاصة الالوان. اي، الالوان عندك بعض التدرجات هنا صاير تحسه فوتوشوب. ها عبد، شو تقول عن المكان؟ مكان حلو. مو؟ مرتب، خصوصا هنا ضاع. لا الحكي ملعون ملعون. ملعون نفرها علي. حلوة هاي. شباب جاي يشوفوا مع عنكبوت، لا ما ادري تطلع لكم واضحة ولا لا، بس هي شنو ويا قطرات الندى صارت مال الضباب بينت كلش واضحة، والجو بدا شوي يفتح شوية، الشمس بدأت تطلع من هنا، بس شنو بعدها مغيمة. شباب حسان هاي الجطة مالتي، هذا المكان راح اصب بيه، وعلى يميني يصير عبد الله، وجه الخيمة راح اسوي هيك. فاول شيء شو نسوي احنا؟ ننظف المكان، اي شيء شوك ما شوك، نتاكد اذا اكو حجار، يعني اذا اكو حجارة صغيرة بالمكان اللي تنام بيه ما تخليك تنام، حتى لا هيك حجمها صغير هم ما تخليك تنام. ها سمحتوا هاي قشرة. هسه مثل هذا الشوك طلع من نظفت الورق بدا يطلع الشوك، انه بالمكان اكو شوك هواي. فعبد الله الشوك شو نسوي له؟ الشوك نسقطه الى اهله. هسه الخشبة جاي تشوفوها من جوا قاعد تطلع، من جوا الورق الواقع. هسه مثل هذا الشوك شوفه كلش حلو، بس هي بد ما حلوة. لا تعجزون بتنظيف ذني، لان مكان نومتكم راح يكون بالاخير. مو بس هاي، يعني اذا طبعا اذا نفخ، اذا انت الفراش مالتك نفخ وطبق. اي يعني ابسط شيء على قولة هسه عبد الله، ما اتوقع تسمعون صوته، يقول الفراش اذا نفخ وهاي تقدر تشقه النايلون، يعني الخيمة هي نايلون بالاخير يعني، وهاي الشوك مالتها قوي، نبته قوية يعني يزرف لك الدوشق يبهذل حياتك. تتمنى انه ما طالع تخييم اصلا. هو اذا واحد يزرف الدوش. كان شنو انت؟ ليش؟ شنو هاي؟ هذا هنا خليه. لا لا لا، اذا شغل هنا اعطينا، هو هنا هنا. هنا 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 حط من عندك حتى. شنو هاي؟ فول. ها. شباب بس اذا عليكم على طريقه الاخت تشغيل النار اللي هي الهرم. نجيب اثنين هنا، اثنين هنا، واثنين اللخ فوقها بالعكس، واثنين اللخ بالعكس هيك تصفطوهن. ميز الاسطوري. مضبوط. طبعا شنو طلعت الشمس صار الجو صوبة. شنو الحلولك هذا ها؟ ادري اصير العزيز انا واحكي وياك ليش؟ يا ابو عبد الله الدخان رجع علي. ها؟ الدخان صار علي. لا. اختلافية. والله ماكو هيك شباب، طبعا كل ما اقعد بمكان الدخان يرجع علي. شنو الموضوع؟ ما اعرف. اراضي هناك هسه. والله لا احولهن. تفاك معود؟ شنو هاي؟ عبد الله مو علينا، شنو السالفة؟ عبد الله اليوم ناوي يقتلني والله يعني. شنو فز؟ انا فزيت. تنقلب. اسمع الفرقعة. اسمع الفرقعة. هاي اللف جايتك على الطريق. لا عبد، لا لا، دي بالك لا تنزلها علينا. لا مو علينا. بعيدة ترى. يا اخي ما تدري شنو السالفة عبد، انا قاعد بامان الله. يلا عبد البيض استوى. يلا. الشاي قام يبقبق. اكو وحده مصطبه يم النشرة مالتنا مثل كل مرة. لا، خلينا هيك احسن، حلوين قليلين. انا يحتاج اخذ ميز. سكينتك وين؟ سكينتي هناك، يمكن انت عايفها. ما شلتهن اصلا. اصلا ما شلتهن. كريم. The mountains will turn us around when all that remains is the gas in the tank. Tread on the tires, what's left in the bank. Sometimes the road is the best remedy for a love that's عبد الله، انا اليوم اريد افيك. فيك حجي، ايش قد ما تقدر فيك فيك. والله شاب ما اريد افيك، يعني هي الدنيا راح احتمال تمطر، ف نفتح المظلة. مبدئيا هاي فوق. فاسة عندك؟ انا شنو اكو؟ انا اكو سوق مال خشب كامل. جاي تشوفوه؟ انواع الخشب. تبي تشوف ايش اسوي بيه؟ يعني دا يتقلم كله تقليم كامل. صقل كامل. عبد الله، عبد الله، هاي اليمك اريدها. ياك. هاي للفصله. لحد هنا؟ اي، اصغر اصغر، صغرها شوي. لحد ايدك، لحد ايدك اللي بيها الساعه. دقيسها اول. لا لا، انا اقول لك، انا اقول لك. متاكد؟ اي، متاكد. حد وين؟ ايدك اللي بيها الساعه. حد هاي؟ اي، هاي الضربه موجوده، شوفها. شوف كفو، الثانية تبقزها. هاي يمك يمك، ماك، مو مشكلة مو مشكلة، حتى لو فرق قليل مو مشكلة. فيك فل، ارفع علي الباقي. ثاني نظفته مو؟ هاي شنو؟ شباب، طول عليكم كشكيل كبداية. بقى هسه تقريبا هسه بديت اشد بيه، شديت هاي من هنا ومن ورا، بقى نضبط من هنا همينه. هاي تقريبا ترهم بالشجرة، اي نشد بالشجرة هاي فول، والورا وحدة من وحدة. إذا مطرت الدنيا الماي كله يرجع وراي ويروح على الجوانب. كشكل فول. عبد الله. شدها من هذيك الزاوية هنا. شباب، هذول الخيوط جن وين خيمتي قبل 3 سنين هيك شي، ولحد الان ما مستخدمهن، فاول مرة راح استخدمهن. هنا جيب اول واحد. okay صح. الفتله. بقى عندي نقص انه خيطه اشده منها من النص، يرفعها شويه. اذا اثنين منها انا للنص يترهم. نجرب ونشوف. هسه شلون ندخله هيجي ونربطه من فوق لو شلون؟ عودة هيك دارية، مدري هيك دارية هيك. اجيبها عادي عادي، مو مشكلة. جيبها قربة. بس كل الخطوط سحبة. وحدة على كيف؟ طر علي. هت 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 هت. زين. ارفع بعد. لا هي والمغزى منه واحد يقدر يغسل. اي بالضبط. تمام. يا اخي نبته لو زربه والله العظيم. با با با. زرفتني تزرف. با با ايش سويت بيه؟ كلها دمايات خرب لنا والله، ماكو هيك. اريد افتهم شنو المغزى مالتها، يعني ليش هيك يسوي يعني بالبشريه، يعني شنو المغزى مالتها انه تنغز البشر؟ ترى زرع عبد الله، شايل حقد على زرع انت والله. هسه شنو يحتاج؟ يحتاج نقببها للنار، نسوي حطب. والله يلا. ترى full ترتيب. full ترتيب طبعا. شنو؟ لا صدق هالمره ترى رتبناها قعدة الصبح يا اخي. والله قعدة الصبح. لا صعب علي. طبعا حفرت حفرة هنا. بعد من يوم رايح كلها قاعدة صبح. لقينا النار هنا. Full صارت. بعد هاي النواعم خلينا نذبها. صدق احنا بقينا ناعم لليل. نزلني فوق. شباب، هاي تقعد هيج، تنزل وين؟ على النار ثابته. بس هاي شنو نسوي لها؟ نصغرها من هنا. هاي تقعد هيج تخفض. شنو رادنا؟ شوي ندق بعد. مضبوط. هاي اي شيخ عبيد، اليوم حناكل الفخذ واخيرا. لا، انا ما الفخذ هذا اللي انتظرناه ايش قد صار لنا مقطوع من هواي. السوق، شو نسوي له؟ والله مقطوع من السوق، على ما رحت انا جبته وجمدته في سبيل انه شنو؟ في سبيل انه شنو ناكل. نسوي له؟ ناكل. نسوي له هاي الحركه. وبما انه الديك الرومي يحب شوي هوايه ونار قوية ومدة طويلة، لأنه لحمه يكون سرد، فراح ندفنه. والله شاهد، انا ما متاكد من هالمعلومات اللي قالها عبد الله، بس يعني شو اسوي، عبد الله بعد. اي. هوب. جمدان؟ جامد، إيه. اي، هسه كله يذوب. لا، ما بس شوي بالثلج. إيه. بس شنو الحجم؟ مو مشكلة، هذا احنا ما ندري، ناكله خالي، نحط وياه تمن. والله هو لازم تمن وياه، بس عندنا تكه بعد، عندنا هواي سوالف بعد. اي. لا، ما ذايب. طيب. إيه. جتي وقفت، اوه، زنبور اسود. لا بربك. لك زنبور اسود. يلا، المهم انه ما سوينا تفاعل وياه. اي، ما خفنا، ما خفنا. اي. وهو اللي يخاف يعني لازم ما يجي بعد يعني. اي. هسه ايش تسوي له؟ قلبه على جهله. لا، ملحه، نكمل كل شيء وبعدين نقلب يا عيني. اي. هسه نبدي بتمرين الساعد. هو اتعس شيء هاي ماله. لكن يذوب بس ماكو. قليل، اي. إيه. ويطير، بس بعد وين جايده؟ هناك. إيه. هو طبعا ريحة الفلفل الاسود ويا الليمون ضربت هيجي فد شيء خرافي. انت يمكن ما تشم لانه الهواء بضدك. اي، هسه شنو بعد نعطيه حتى طعم للحموضه اكثر؟ الخلطه السحريه، ما راح اقول لكم شنو هي، خل افتحها. ابيها. شنو هاي؟ ايه، هيك نريدها، كافي. اي. فول. شوف شلون صار. ما ادري. الوجبة الأولى كملت، بس خلينا ننزله العزيز. احنا ما غسناه، تدري لو لا؟ ما يحتاج. فيت. طبعا. قاعد فيت حصان. اي. هسه صفت فوق احجار. اي. مو مال تراب، لو تراب. لا، احجار، شو اسمه، احجار ورا همينه جمر. يلا عاد حط الاحجار. بس احجارهم لازم خفيف، مثلا هاي خلينا نقول. حطها حطها حطها، ما عليه شيء. زين، هيك. انا برايي كافي. لا، لازم يسدن الفتحات انه ما ينزل له جمر. تنزل له شنو؟ بس حرارة الري، حرارة خفيفة. قوم قوم. هاي خلاص. يجي هيك يقعد هنا. والله شباب، شو اقول لكم؟ هسه يلا صار شوية بيها خيط مال هوا، في شوية ببروده شوية، نلبس القميص نتدفى. الفخذ انحط، بس هنا عندنا فشي يختلف، فشي غايب عنا هواي، لو انت تسوي لو ما حد يسوي لي، يعني مو عبد الله؟ ايه. ف شقة وتشوف هذا اللوز الاكثر حبيبي. فتحته؟ ايه. المطلوب. الله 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 الله، شنو هاي؟ العراقية. بس هذا ما يجي على الميز. لا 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 لا، حقتك انت. شنو ايدك تستوين هسه؟ على راحتك هيك. كلش جاهز. انا ما جاهز. البرجر. هو البرجر. مخليه بجنبك يعني. همبرجر وسمك وفخذ المعدة، شو تصيح؟ جوعان. نكم بابا، الهمبرجر بس يم ناس، بس يم ناس. يا اخي الرايح والجاي يشوفني يقول لي شنو هذا الكرش، يشوفني شنو هذا الكرش. ادري هذا الكرش غير من وراء هاي اللفات. سلامة عبد الله. ابو الافكار، الاختراعات الغريبة. بصل، لحمة همبرجر، جبن. بس بربك شلونه؟ رهيب. مو مال واحد يعتمده بالتخييم بعد؟ لا. ليش؟ صمونته الكبيرة. هي الصمونة انا اقول لك. هي شكلات مرة بالسنة تسويها بالتخييم. اي بس يونس. المشكلة السمكة استوت. سمكة استوت. وعندنا واحد مدفون. واحد مدفون خليه مدفون، ما عليه شيء. يابا شنو؟ عضوية full صار المكان كالعادة، لازم اشد الشريط، بس المرة هاي صار في شيء يشقق، هي مثلثة وهذا صار مثلث، ومنا ومنا full. هذا الميز مالتنا ضويناه كامل، وحركات عبد الله ابيض واسود شموع. اي. ويس ويس ويزي ويزي. بس هوا. هسه شنو لازم عبد الله نسوي احنا؟ تعال جي مقابلني، شيل العودة، راح ارفعها انا وانت شيل العودة. تمام. تمام؟ شيلها بعد العودة ما نحتاجها. okay. هاي شنو هسه؟ شوفها شلونها. لازم شنو؟ نذبها على الظهر. تستوي شوية. اي. على الظهر. اي. تمام. الميز مالتي داير الكعبة. زحلقها ايش بيك يا معود؟ ما قاعد تزحلق يا ناشفة، ايش بيك؟ هسه يلا فتحت. الله. وحش نزلت. اي. حجي، تدري شو تسوي؟ اي. هاي الميز مالتي ما اتوقع اخليه بيكون طبعا. حجي الليمونه مالتك، وهذا نصياني. يلا. نطلع اللي اندفن قبل 6 ساعات. زين بيش ساعة هسه؟ هسه الساعة 8:30 ونحن دفناه بال5:30. ايه، ايش قد صار له؟ 3 ساعات؟ إيه، تقريبا. وين العودة مالتي؟ ما ادري. لا عودتي مو كلش. هو لو شي يطلع احتمال، ما احنا مخلين احتمالين انه يطلع محترق، لان شبعنا بالسمك وهمبرجر وهذا عجزنا ما اعرف ليش يعني. ارفعها حتى. واي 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 احترقت. لا تزيدك عاد. ارفعها كلها تقلبها مرة واحدة. ارفع لي اياها. 1 2 3. لا حرفعها يا طابوقة هسه، بس تلعب فيها. زين. ارفعها يا طابوقة. فقد درعت يا معود. اي، شكو؟ شبيك؟ بس تعال ارفع من هنا، شبيك؟ يلا ارفع. وياي وياي. ارفع. وياي وياي. ارفع، ارفع. وياي وياي، ارفع ارفع على السباية هناك. هده. هاي توازن، الريحه الريحه. اكو ريحه؟ لا. ريحته، ايه، ريحته فد شي شقاقي زين. شباب، احنا ما نحب الكذب، تمام؟ فشنو؟ انا اتوقع هاي سالفه جايفه صارت كلش. لحظه علي، تفتحها هنا لو خليها على الميز؟ لا لا، افتحها هنا، تعال قبل على النار. يلا okay. افتح. خليني اجيك. توكل، ماي لافه هوايه. اتمنى يطلع ما مستوي، الله شاهد، انا اتمنى هاي لا. السالفه. شنو مسوي؟ اذا واحد دخنه. مو قلت لك يمكن يطلع احمر لو محترق؟ ايه. هذا يا لون، ها؟ متحمر. عبد الله كبير. ايه، هذا مدي لهم ذراعك، مدي لهم ذراعك، شوفهم ايش طوله. إيه، شو مدري طول ذراعي شنو. شباب، شو اقول لكم؟ على كل همينه حيوانات تقلبن هناك. والله ليش يفك؟ شنو جتني من الركاب هناك؟ اي هناك، اي، شفت العيون مالته اني. خش بنص شي الا ويا الاكل، ليش؟ يلا يلا عسل، عيطه واحده اريد منك بس. ووو. ووو. والله يعني. يلا انت. يعني كل ما نسوي اكله طيبه يصير هيك. عبد الله، هسه ليش خليتي السبايه مال السمك على الميز؟ صح جفله وكليتنا خايفين. على الميز. اعطيني اياها، فخذ جيبه، روح. عبد الله، انا حدوس، اوه عبد الله. دوس. بس باع. دوس. شوف. لحظه، خلي بس نصور. لك شوف. ايه، بس لحظه، خلي اصور. عبد الله، بيش ساعة؟ الساعة 10. الساعة بال10، والأنواع الجوية دقت فينا الناقصة، مطرت الدنيا علينا شوية ووقفت. فشنو ايش سوينا احنا؟ غراضنا كليتها لملمناها، بعد ماكو اي شيء، يمين يسار ماكو، لملمنا كل غراضنا، بقينا بس هذا الميز والشاي، مش كم شمعة هيك. الشغلات اللي شغلات اللي بيها اكل، ريحة ما شنو، حطيناها على الشجرة. هنا همين مال اكل على الشجرة، الخيم، مظلات، وضع شنو؟ خنفشاري. خنفشاري، full استعداد. هذا هيج والله هيج شوي. بس شاي معدل. اي والله، شوف هالسحار. تخدر تخدر. طلعت هيلاي. وهذيك النجمة. اي، ورايا. وهذيك اللخ. اي زين، امورنا طيبه، ما راح تمطر اليوم. امور طيبة، اي. يمكن تمطر هي بعد. هي نقاط بس. نقاط، اي، ماكو مطر قوي. اي، تدري وين ممكن تمطر؟ وين؟ بسطنجة. ليش؟ جبل. منطقة عالية. عبد، اكو شي يمك؟ اي شباب، اكو حيوان بظهري قاعد يلعب بالخيوط مال المظلة، فدزيت عبد الله يشوف، انا ما اريد اطلع، ما اريد انصدم وهو قدامي. ها؟ من جهة النار ماكو شيء. مو من جهة النار يا ويل. لك بظهري، يم راسي، يم جهة راسي. ها. ثواني، استغفر الله. اكو شيء؟ اكو شيء؟ لا. ابد؟ ماكو. انا النار مشتغلة؟ مشتغلة. ها هي تمام. تشوف الاضاءة مالتي؟ اي، يلا حاج، تصبح على خير. تخيل. حي الله من زارنا، يلا صباح الخير. اويلي، ها شنو العنكبوت؟ اي. حيل كبير. اي. بالصبح سواها، بالليل شنو هذا؟ والله ما تدري شو. يا بي. ما اعرف. البارحة الليل كله على الصبح مطر زاخ. شنو زاخ زاخ؟ زاخ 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 زاخ. قلت انا حغرق اليوم يعني، بس الحمد لله وشكر عدت سلامات. والله بس شنو هسه لازم نلبس لنا فد شيء. انا نام بنص ردن، الفراش مالتي رهيب. هاي الخيمة مالتي غرقانة من برا. صدق؟ والله. الله يساعدك من تلمها. لا، شباب، طبعا زين شدت المظلة الفوقايه فوش صارت. عطقاني انا. عبد الله حيروح اليوم ولد، اليوم ولد يعني يروح الحمام، بس خلي يقوم وانا يمين. يابا شنو الجو full ترى. طبعا شباب اخذتنا النومة، فزيت كم مرة بالليل، يعني مطر قوي صار حيل، فانا خفت لا المي يفوت لي الصراحة، بس الحمد لله وشكر لا فات ولا شيء، المظلة ادت الواجب. والله العنكبوت خوش بيت مسوي له هنا، مسوي على الكرسي على يمين عبد الله، هذا البيت اللي مسويه هو. ها. خوش بيت مسوي. خوش بيت، قلت لك. عبد الله من يسوي لنا النار هسه؟ نار طافية؟ والله شو اقول لك؟ لازم نوخر الرماد هذا كله. الرماد يتوخر، بس النار شو يشغلها؟ شباب احنا نشغل النار بالصغار وبعدين بالكبار، بس لين نبلل نفتحه من النص، النص ما مبلل ما يوصل له. ما زالت بتحبني، ليش دخلك، ليش تكتب اسمك يا حبيبي على الحبيب؟ ها حجي. كل شيء بيه اللي تريد. الوجبة الأولى نسوي ذرة، وراها شوربة، وراها الريوق. الذرة لين أسرع شيء نقعد جوعانين، بس نشمرها على النار قبل تصير دقيقتين. يلا عبد، نجيب لك خشوقة وتعال. شوربة اشيلها؟ لا، بس دي وخر العودة عنها، عدل العودة عنها، شيلها الشوربة، شيلها. شوف والله خذ خاشوقة وقلبها بس. يا اصلا صارت ترى. والله. افتحها، لا تخاف، افتحها. لا تخاف، فرقة درع انت. شوف والله جيبها، طيب جيبها هنا، جيبها هنا انا. جيب، لا، ايه. صارت. نذوق، يلا نقرر احنا. والله هي يحتاج لها بعد. يحتاج لها بعد خفيف. الشعرية بعدها ما استوت. بعد. بعد يا رادل. بس بعدها شوية. ها؟ شوي وانا بعدها. لا بالشمس. زين بس اغسل ايدي. تمام. السرعة قبل لا تبرد. يلا حارة. يلا. ولا عبدي، لا خلي، لا لا، مو هيك، كيفك، شو ما تسوي سوي، كل واحد يسوي بطريقته. جيب اللحماية، تشك تشك تشكي، جيب لحماية اللخ. زين. ولا اجيب قطعة مال شحم، اكو شحم؟ هو شحم ماكو مام. ها، شنو هاي اللي جوا؟ صدق. ملعون عباك ما اشوف. والله ناسيان. قطعة واحدة بس، بعد قطعتين لحم، قطعة مال لية وقطعتين لحم. راقب لي اللحم، حسوي الشاي اني. والله شوفني، شنو الوضع يمك؟ لوز. لقم لقم، هذا لقم. اذا ما راح تاخذ لقم من يمي تعال عاتبني. شوف عبد الله، اذا احترقن، لو ما مستوي زين خليك تعزل غراضك. يابا قبول. ما عدا الكرسي انا حبقى قاعد عليه. قبول قبول. متفقين؟ متفقين. يا خلاص. شرط اذا مو لقم. قوي. شلونه؟ قوي والله. يلا ننزله. فول، تعال على السريع، راح ابدي قبلك. عبد الله، بقى عندنا بصل لو لا؟ بصل؟ ايه؟ ما اعتقد. تاكد زين. والله يمكن بصلايه واحده اكو. وين؟ بس ما ادري وين. اشوف كيس الاكل، اصبر. لا، مو هالقد الثقه بيناتنا. والله خاف ينطش على ايدك. شوف. اصبر حتى تجيك شعريه. تحسه قلاص لبن مال ابو عربانه. حارة؟ رهيبة صارت. حارة لو دافية؟ لا، حارة زينة. حارة حارة؟ حارة اي. حرامات. يعني مو كلش كلش بس. اي زين، مضبوطة. زين. حتى تنشرب. جالسة تحس روحك بمطعم عراقي، soup ولحم. ولحم. يلا عبد، انا حتوكل. توكل حجي توكل. يا عشير. نعم. مو يخبل؟ ما قاعد. عبد الله اعذرني، انت صح ردت قهوة، بس يعني شاي يوفر مو؟ شاي شاي. شوف لونه، هذا اللون الاحمر. اي. اي شباب، لهنا شو نقول؟ خلصت خلصت السفرة. السفرة، اي، بس مع شنو؟ الاسف. المكان شقاقي كانت كلش حلو. المكان يخبل. المكان الجاي تدرون وين؟ قول لهم. بربك. المكان الجاي بيلوه، بس عبد الله ما راح يجي. خرب إنه، خرب إنه، خرب إنه.